لاباس الصحة لاباس؟ كي دايرين الوليدات ديالكم؟ الدنيا هانية؟ البنات كي دايرين؟ انتوما لاباس البنات؟ الصحيحة لاباس؟ هيوا كاين شي باكونس البنات؟ الشمس في المغرب البنات، الشمس شميشة شميشة. البحر، انا والله البنات مازال ما مشيتش للبحر كاع نهائيا، والله مازال ما مشيتش للبحر البنات. مع كانت الصحه ديالي كنت فراجيل، كنت كنمرض، ولا قلت ان شاء الله حتى نرجع من البلاد. البنات كنشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم زوينين، وانتم بنات الاصل الله يعطيكم الصحه. انا كنشكر كاع دوك البنات اللي هما كيشكروني، كنشكركم بزاف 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 بزاف، ونبوسكم بزاف البنات. ياك الدنيا هانيه البنات. ايوا الي فاكونس انا غادي نرجع لفرنسا ان سيمين البنات، وعاد نرجع هنايا، عاد نرجع حيت عندي تما شي شغل، شي لي رونديفو. البنات، البنت كتقول لك بغات تخدم اخالتي وما زعمتش نخدم. بنتي ولا بغيتي تخدمي خصك تكوني مستعده، وخصك ماشي تبقى تنعسي ولا راه عندك ما غاديش تقدري تفوتي النعاس ديال 5 ديال السوايع. ولا عندك الوليدات بنتي، راه خصك تكوني مجهزه، ولادك يكونوا هما علمتيهم باش يديروا كل شيء. علمتي ولادك باش ينوضوا يديروا اللي ديالهم، يكونوا الوقت ديالك انتيا وراجلك. ولا بغيتي تخدمي تكوني نيت مجهزين باش تعرفوا كيفاش تورغانيزي الوقت نتاعك، ياك تنوضي بكري وتعرفي كيفاش. ولا كانت عندك لابواتور راسي بيان، راه هذيك اللي غادي تساعدك. ولا كنتي يعني ما عندكش لافواتو، كاين لو طران حداك عاوتاني راه مزيان. وتكوني مجهزه للخدمه ديالك، وتكوني وليداتك ولا عندك لي زونفو تكوني لي زونفو ربيتيهم كيفاش يديروا اللي ديالهم، كيفاش يعني يفطروا. ولا ما كنتيش نتيا تما، ولا انتيا تعرفي. ولا كنتي غادي تخدمي بنتي وعندك الدراري، ديري تو بارسيال، يعني 3 سوايع 4 سوايع في النهار احسن لك. ولا كان عندك الدراري حتى تولفي مع الخدمه، وعاد داك الساعه روحي تخدمي ديريكت. لان انا غادي نهضر لك على راسي دابا. انا ملي مشيت نخدم نهار الاول انا كنت خياطه، كنت كنعلم النساء في الدار كل شيء. نهار اللي كانوا عندي الدراري 4، داك الساعه حبست من الخياطه، حبست لهاد الدراري. وملي زادوا عندي 4 ما خدمت ما والو، كنت كنخيط راسي في الدار وهاديك حتى ملي دار ولدي الصغير مراد، دار عام ونص، عاد مشيت نخدم. وخدمت بنتي، خدمت البنات كاع اللي كيسمعوا لي، خدمت على تو بارسيال، يعني 3 4 سوايع في النهار. لان كان الدري صغير، وكانت مع اختو عندها 11 عام كتعاوني فيه ملي كتدخل من الدراسه، وشويه راجلي كنخدم الوقت اللي كان نشوف زعما ساعدتني باش نمشي نخدم، يكون تما با هو هذيك يشدني الدري وكل شيء. وحتى ملي مشى للمدرسه ليكول بريمير، لا ماشي ليكول بريمير، ليكول ماتيرني، فوالا ليكول الاول كنقولوا حنايا الراود العربيه. وداك الساعه مشيت نخدم، داك الساعه الوقت ديالي كومبلي، يعني نهار ديالي كومبلي. كنت كنخدم بكري حتى للجوج 3 كنت كنكمل خدمتي. نهار اللي كنت تقريبا داك الساعه كنت بعيده، ساكنه في ليماي، كنت كندير الي غوتور بلا بواتور 70 كيلومتر في النهار. يعني فوالا داكشي اللي كنت كندير 35 كيلومتر الي 35 غوتور، وانا داكشي. وكنت عاد كنمشي ندور نتقضى وعاد ندخل الدار. كنت كنوض البنات مع 5 اور دو ماتا، كنجمع الدار وندير الماكله ونوجد للدراري. كان راجلي خدام كيبدو لانوي، هو كيدخل انا كنخرج، غير هو يدخل يمشي داك الساعه يعاون الدراري. كان هذاك الصغير اللي عندي كيديه ليكول، كان مراد كان داك الساعه كانت عنده 6 سنين ولا شنو. ملي رحلت البابيون كنت بعيد على الخدمه، كان باه يديه ليكول، فوالا يمشي ينعس مسكين، كان خدام الليل وعاد كيرجع داك الساعه ينعس، يدير الساعه حتى 11 ونص عاوتاني كينوض يغديهم يصيفطهم ليكول، عاد كينعس شي شويه. كان كينعس 3 سوايع 4 2 سوايع. كان داك الساعه كيدير داك النعاس ديالو مقطع ما يقدش. داكشي اللي كاين البنات. وداك الساعه البنات ملي كبروا الدراري داك الساعه كان شويه طونكيل هو بعدا. انا بقيت خدامه حتى 2005 حيت وقعتني انا اكسيدون دو طرافاي، من تما دخلت في لاكسيدون دو طرافاي، من تما دخلت في الشوماج، ما بقيتش بغيت نخدم، قلت سي فيني. الشوماج بقيت كندير غير سميتو
غير كنمشي ندير لا فورماسيون في القرايه، غير كيقولوا لي انا كنقول لهم لا ما نقدش نخدم وكل شيء راه سميتو. داك الساعه صافي انا حبست كاع من الخدمه، بقيت في لابري، دابا راني في لابري غوطريت شويه راه غادي ندخل في لا غوطريت شويه، دابا راني في لابري غوطريت. داكشي اللي كاين البنات. انا خدمت على برا، خدمت 17 عام، خدمت 17 ولكن ما كانش عندي الثمره بزاف، كانت راجلي وولادي كل واحد كيدير له لي ديالو، كل واحد كيجهز راسو، كل واحد يعني كيب براسو، يعني ملي كينوضوا هود الكسوه ديالك لتحت اللي بدلتي، يهودوا واحد كانوا في ليطاج وكانوا كيديروا لي ديالهم من السيمانه للسيمانه سامديو دي مش داك الساعه يعطي لهم يبدلوا لي ديالهم، يعني يديروا الحوايج ديالهم في الهواء وفي الضوء في سميتو. ولكن ملي كنت خدامه البنات ما كنتش كنقد، كانوا غير كيفرشوا لي ديالهم ويعدلوه ونحط لهم لي دغا، ولا كانت عندهم الوقت كيبدلوا لي دغا ديالهم وصافي. نتوما البنات اللي بغات تخدم خصها تجهز الحياه ديالها، تعرف كيفاش تخدم والوقت اللي غادي تخدم، ماشي غادي تدخل للدار وغادي تشد على الودلين تلقى الدار مرونه، داك الساعه ما يكونش عندك بنتي بحال ولا كنت الدنيا هانيه راه صعبه، ولا كنت فيك الوسواس ديال الخدمه ديال الشغل. انا البنات راه ملي كتكون عندي الدنيا الاولى كنقرا عندي رينا في الراس كنضهور، خصني داك الشيء يكون مجموع قدام العينين ديالي، عاد واخا كاع نجمعهم نديهم غير نخبيهم في لوكوا باش نصبنهم باش ما نشوفهمش قدامي، ملي كنشوف داك الروينه قدامي ما نقدش. كل واحد وسميتو الذوق والحاله ديالو، ولا كان الانسان هاني في قلبه يقد، انا ما نقدش، انا كنبغي داك الشيء كيكون اورغانيزي وصافي، لان كنت خدامه وكنخرج من الخدمه بلا بواتو كنمشي نتقضى، ما كندخل للدار ان شاء الله كنكون تقديت وكل شيء ونحط التقديه، ولا كندوز ديريكت المارشي داك الساعه كان الانسان صغير وكل شيء فوالا. ما كندخل للدار ملي كندخل للدار عاوتاني خصني نوجد، ولا كانت الماكله كانت الاوقات كندير الماكله في الليل وكندخلها في فريجيدير، كاين الاوقات اللي كنوض في الصباح كندير داكشي ديال القليان وداكشي ديال لي ستيك وداكشي ديال لي زومليت وداكشي كنديرهم في الصباح، اما داكشي ديال الطياب اغلبيه كنديرهم يعني نديرهم في الليل، ولا نهار اللي كنعس بكري كنوض بالصباح بكري كندير الكوكوت مينوت ديال الماكله باش يدخلوا ولادي ياكلوا، لان ما كاين بهم اللي ما تيبغيوش لا كونتين، كيقولوا حنا ما ناكلوش في لا كونتين، كانوا كيفقسوني ما كيبغيوش الماكله د لا كونتين، قليل كان الدري الصغير كيبغي مي الاخرين ما كانوش كيبغيو. ايوا هي هذيك البنات. داك الساعه ملي كبروا الدراري كنت داك الساعه هانيه مع راسي، كنت كنمشي نخدم خدمتي، كان غير الراجل كان كاينو يتغدى هو الغدا ديالو، دا هو كاع اللي كان ما كيقول والو. ايوا البنات ولا كنتو تخدموا ان شاء الله بغيتو تخدموا خصكم غير تجهزوا، لان ولا ما جهزتوش ريوسكم راه غادي توحلوا فلوسكم وغتعياو وغيعيا المغال ديالكم وغيعيا العقل ديالكم. ولا كنتو ما كتبغيوش تشوفوا الدار مرونه والحوايج مرونين راه الخدمه ماشي سهله، خصكم اولا تبديو شويه، تبديو مع الطو بارسيال وشوفوا كيفاش كديروا في الخدمه ديالكم، وداك الساعه عاد البنات تمشيو تخدموا ياك. داكشي اللي بغيت نقول لكم. فوالا اللي بغات تخدم الله يعاونها، راه الانسان لارجو دو بوش بور النساء راه كتعرفوا الدنيا كي دايره، راه خص الراجل يخدم ولا تخدم، راه سي با بوسيبل واش يكون واحد خدام الا ولا كان شي راجل عنده لا باي كبيره بزاف، كان عنده شي الميتي كبير، اما ولا كانوا غير دي بتيت باي ديال 2000 راه ما غاديش تقد فرنسا، راه حنا عرفنا وكل شيء. فوالا والانسان ملي كيكون كيتعاون يقد يشري الدار يقد يدير اي حاجه، ملي ما كيتعاونش ما يقدش. دوك المعاونه زوينه والخدمه المراه ولا كانت لاباس عليها في الصحه ديالها، والدراري كبروا مشاو ليكول، وملي كيكونوا الدراري كيمشيو ليكول البنات داك الساعه تقدروا تخدموا وتجهزوا التوقيت ديالكم وتقلبوا الخدمه على حسب التوقيت ديالكم، ولا كنتوا بغيتوا تخدموا نص النهار في نص النهار تقدروا تخدموا في الصباح وتدخلوا مع وليداتكم. ولا كانوا وليداتكم تيبغيو لا كونتين تحطوا وليداتكم في لا كونتين وتهناو مع راسكم. داك الساعه تخدموا في العشيه عاوتاني تقدروا تخدموا. فوالا داكشي اللي بغيت نقول لكم. تجهزوا التوقيت ديالكم ديال ولادكم وتعرفوا كيفاش تجهزوا التوقيت ديالكم كيف مع ولادكم، واللي ما عندوش البيرمي وبغى يخدم خصو يدير البيرمي، لان البيرمي حاجه ونفع، والمعاونه ديال الخدمه فين ما كنتي الا في باغي. انا الا لباغي ما نقدش نمشي للخدمه لباغي، لان باغي ولا بغيتي تمشي تخدمي في باغي تمشي خصك الصباح بكري. ولا مشيتي في منافور ويتور الفوق راه غتبقاي كدوري تما ما تلقاي حتى لا بلاص فين غتستاسيوني.
انا كنت خدامه في يعني في لارونديزمون، كنا احنا ساكنين في الاخر في 78 520. انا كنت خدام عندي لي بارك ديال الخدمه، كاينين لي بارك زعما ما كاين حتى مشكل. فوالا، وداك الشيء اللي بغيت نقول لكم البنات. فوالا، ولا بغيتو تخدموا جهزوا راسكم، جهزوا ديوركم. نهار بحال باغ اكزومبل الا كان عندكم لي جور دو روبو، هادوك لي جور دو روبو اللي غديروا فيهم كلشي، داكشي اللي عندكم واعر. لي جور الاخرين خصكم توجدوا الماكله داك الساعه، الماكله والولاد، وداكشي اللي ساهل. صافي البنات. ايوا انا كنسلم عليكم بزاف وكنشكركم، الله يعطيكم الصحه. اللي خديتكم تبقاو ما تنساوش بوس بلو، الله يعطيكم الصحه. اللي خديتكم انا كنسلم عليكم بزاف وكنبوسكم. البنات اللي هما معايا وكيحبوني كنحبهم بزاف، ومرحبا كاع المشاهدين اللي كيشوفونا، مرحبا بهم. فوالا، انا كنسلم عليكم بزاف بزاف بزاف، والله يعطيكم الصحه. ميرسي، كنبوسكم.